محمدا عبد الله ورسوله خير من صام وقام فكان في الفضل أوحدا صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين الأولى بلغوا من شهر التقى مجدا وسؤددا والتابعين ومن تبعهم بإحسان يرجو المآل الأسعدا وسلم تسليما كثيرا ما راح في الإحسان رائح أو غدا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله ربكم، فالتقوى جوهر الصيام وفحواه ولبه ومغزاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فيا أيها الإنسان بادر إلى التقى وسارع إلى الخيرات ما دمت ممهل، فما أحسن التقوى وأهدى سبيلها، بها يرفع الإنسان ما كان يعمل. معاشر المؤمنين، وإذ تنعم أمتنا الإسلامية بعبق شهرها الخالد وأيامه الفيحاء التوالد، وتتفيأ خيره الوارد المزدان بأسنى المطالب، وترشف رحيقه وتنهل رياه وتجتلي أنواره وتتملى بديع محياه. لسرعان شهرنا ما انتصر، وكثير منا من نفسه ما انتصر. شهر الخير والجود والإحسان، شهر جرت بالطاعات أنهاره، وتفتقت عن أكمام الخير والبر أزهاره، واستمع المسلمون في لهيب شوق لمقاصده وأسراره، وأصافوا في خشوع إلى مراميه وأخباره. تفيض أيامه بالقربات والسرور، وتنير لياليه بالآيات المتلوات والنور. موسم باركه الرحمن وخلده القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. معاشر المسلمين، لقد شرع الله تعالى الصيام ليجدد المسلم شيمه التعبدية المحمودة، ويعاود انبعاثته في الخير المعهودة، فيترقى في درجات الإيمان وينعم بصفات أهل البر والإحسان، حيث لم يقف الشارع الحكيم عند مظاهر الصوم وصوره، بل عمد إلى سمو الروح ورقي النفس وحفظها وتزكية الجوارح والصعود بها من الدرك المادي إلى آفاق السمو والعلو الإيماني. لذا اختص الله جل وعلا هذه العبادة له دون سائر العبادات. في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. شهر حماه إله العرش مكرمة، فيرحم الله من ضاقت به السبل. هو الرؤوف بنا، هل خاب ذو أمل يدعو رحيما بقلب ذله الخجل. أمة الإيمان، هذه الأيام المباركة فرصة سانحة لمراجعة النفوس وإصلاح العمل ونبذ الخلافات والفرقة وتحكيم لغة العقل والحوار والحكمة والتعاون على البر والتقوى، بما يحمله هذا الشهر الكريم من دروس عظيمة في التسابق في الخيرات والأعمال الصالحات واغتنام الأوقات. قال تعالى: فاستبقوا الخيرات. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وكان هديه عليه الصلاة والسلام فيه أكمل هدي وأعظمه تحصيلا
المقصود وأسهله على النفوس. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم في رمضان الإكثار من أنواع العبادة، وكان جبريل عليه السلام يدارسه القرآن، وكان يكثر فيه من الصدقة والإحسان وتلاوة القرآن والصلاة والذكر والاعتكاف، وكان يخصه من العبادات بما لا يخص به غيره. فحثوا عباد الله، حثوا عباد الله حزم جزمكم وشدوا لبب عزمكم وأروا الله خيرا من أنفسكم. أنقذوا قلوبكم من سنة الخواطر واحبسوا ألحاظكم عن محظور المناظر. والسعيد من تحلى بزينة الطاعة واقتدح بزند الجماعة. معاشر الصائمين القائمين الباذلين، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. كان عليه الصلاة والسلام أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان، وكان أجود بالخير من الريح المرسلة. متفق عليه. فأكثروا من البذل والجود في الشهر المحمود. ألا فجودوا أيها الكرماء النبلاء مما أفاض الله عليكم، وابسطوا بالنوال والعطاء الأيادي لتبدلوا بذلك هموم المدينين وعوز المحتاجين وخصاصة المكروبين، والإفراج عن المساجين الذين ينتظرون عطاءكم ويتلهفون إلى بذلكم وإحسانكم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. والناس بين موفق مظلوم وممسك محروم، فاجعلوا أيديكم ممدودة بالخير لنفع الغير، وليكن عملكم الخيري تحت مظلة مأمونة وجهات موثوقة. وما مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية ومنصة إحسان للعمل الخيري إلا نماذج مشرفة لمواقف هذه البلاد المباركة وحرص ولاة أمرها وفقهم الله على دعم الأعمال الإغاثية والخيرية والإنسانية. وهنا يشاد بالحملة الوطنية للعمل الخيري عبر منصة إحسان والدعم السخي من ولاة الأمر حفظهم الله، وهو يجسد اهتمام هذه البلاد المباركة منذ تأسيسها في دعم العمل الخيري وتعزيزه، مما يوجب التأييد والمساندة في أداء رسالتهم الدينية والتعليمية والاجتماعية والإغاثية والصحية والخيرية والإنسانية العالمية والحضارية. كما أن ذلك يحد من ظاهرة التسول التي يتأذى منها السائل والمسؤول، فهي ظاهرة السوء بادية الأذى بريد الجريمة تنافي العمل والسعي الدؤوب، كما أنها تخالف الأنظمة المرعية والآداب الشرعية والسلوك الحضاري، وتشجع على الكسل والبطالة، وتشوه جماليات القيم في المجتمعات. أمة البذل والإحسان ونعمة العبادة والزلفى إخراج الزكاة المفروضة والصدقات طيبة بها نفوسكم في هذه الأيام المباركات. والله عز وجل يقول: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. ويا حبذا الإكثار من العطاء والنفقات والعناية بالأوقاف والوصايا والمحافظ الوقفية في الأعمال الخيرية لتميز
العلمية والتوعوية الموثوقة ومجالات التنمية المستدامة، وأن يكون التجار والموسرون ورجال الأعمال قدوة في ذلك. وقد يكون إبداء الصدقة وإعلانها أفضل أحيانا للاقتداء والاتساء، مما يعظم أجره ويدوم أثره. فكن أخي المسلم ملهما مبادرا، واصنع أثرا مخلدا، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعنا وإياكم بما فيهما من الآيات البينات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل خطيئة وإثم، فاستغفروه وتوبوا إليه، إن ربي لغفور رحيم. الحمد لله، نحفد إليه بالصيام ونسعى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نرجوه دفع الآثام دفعا، وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله أعظم البرية للعالمين نفعا، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه، خير من أرهف لهم الصيام خلقا وطبعا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان. ما أجرى رمضان من التوابين دمعا، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا في شهر الرحمة والغفران والإحسان من صالح الأعمال ورجاء القبول، وأعقبوها شكر المنان الموصول، فبالرضا تفوز وللنعمى تحوز. معاشر المؤمنين، رمضان شهر النشاط والجد والعمل، شهر الانتصارات وتحقيق الإنجازات. ففي رمضان من العام الثاني الهجري انتصر المسلمون في أولى غزواتهم، غزوة بدر الكبرى، ثم تتابعت انتصارات المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وكان كثير منها في هذا الشهر المبارك. فاطرحوا عباد الله عن أنفسكم الكسل والوخم والونى، وخذوا بأسباب النصر والفلاح والنجاح من التوكل والجد والاجتهاد، واستقبلوا العشر الأواخر بعزم قهر. وفي هذا الشهر الكريم يندب اللهج بالدعوات الطيبات، في شهر النفحات فقد ذكر الله الدعاء في ثنايا آيات الصيام: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فارفعوا وكفوا الضراعة لكم ولأهليكم وأوطانكم وأمتكم، وألحوا عليه سبحانه بالدعاء، وارفعوا إليه الشكوى والنداء أن ينصر إخوانكم المستضعفين والمنكوبين والمضطهدين في كل مكان، وأن يفرج كروبهم وهمومهم ويكشف شدائدهم وغمومهم، إنه سميع مجيب. ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على نبي الرحمة والهدى، أفضل الصائمين وأشرف القائمين، كما أمركم بذلك ربكم رب العالمين. فقال تعالى وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وفي الحديث الصحيح عند مسلم وغيره: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. يا رب صل عليه كلما لمعت كواكب في ظلام الليل والسحر، وآله وجميع الصحب قاطبة الحائزين بفضل أحسن السير.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وخلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اسلك بنا سبل المتقين الأبرار، واجعلنا من صفوة عبادك الأخيار، ومن علينا جميعا بالعتق من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، ووفق أئمتنا وولاة أمرنا، وأيد بالحق والتسديد إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه الخير والرشاد للعباد والبلاد، واجزهم خير الجزاء وأوفى كفاء ما قدموا ويقدمون للحرمين الشريفين وقاصديهما والمعتمرين والزائرين من جليل منظومة الخدمات وفائق الرعايات والعنايات. ووفق يا رب جميع ولاة المسلمين. اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على ثغورنا وحدودنا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اجمع كلمة الأمة على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والمكان. اللهم دمر أعداءهم وشتت شملهم واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف